طب يا زلمة العمل مش بطاقة يقولوا. طب بشرفك كل يوم نفس الروتين، كل يوم نفس القعدة، ما دقيت من هالروتين، ما دقيت، ما في بجيبتك ليرة، عجبتك هالقعدة هلا؟ داود والله معك حق. ما قل لك يا زلمة والله العظيم ومنطق. انا ضهري وجعني والله ما انا مريحة على القعدة. هلا متمسخر؟ اللي مو بتوع شو؟ بتمسخر هلا، محكيك جد انا يا زلمة. شو بدك شو؟ نفتح لنا شي مشروع نشتغل لنا الشغلة خيو. هلا مثل ما انا قاعدين ماشي بنشغل مصرياتنا بدل ما انا قاعدين نشغل ولا عملي. وفي فكرة ببالي، لا تخلي هلا تقعد. مصرياتنا؟ ايه. شو المشروع؟ نستأجر محلات ومنأجرها، منزيد الأجار شوي ومنستفاد بهال. اسمح لي صاف معك هاي الفكرة أول شيء. بلشت تفهم علي ها؟ معك مسألة تستأجر أول محل ولا برجع على الحديث اللي كنت فاتحه ولا كان الحديث مهم؟ لا أمان. خيو اسمع، هالمرة عن جد شيل المزح، ركز معي. اسمع. مركز؟ لحتى ركز. ايه ركز، مركز؟ مركز. تمام معلم. ليك من حالك بتعرف هلا انت بدك اغراض من الدكان، كل البيت بده اغراض من الدكان. مزبوط. وشوب ما حدا له نفس يتحرك وكل العالم شلحت جيبها. مزبوط. معلم اسمع. مزبوط. بنشتغل نحن، بنحط ارقامنا على النت، بدك اي غرض من الدكان دق لي، بنسمي محلنا خضرتك على الباب. انت اصلي. ما بدك لا راس مال ولا شيء. اصلي. بتودي له الغرض. اسمح لي صافحك على الفكرة لانه هي الفكرة هالمرة عن جد شنو؟ ما قل لك. معك سيارة توصل فيها الاغراض؟ يعني خيي بتعقد الموضوع يعني، ليش سيارة؟ موتور بيمشي الحال. شايف انا بدي اشتغل موتور. موتور ما بدك تشتغل؟ لا والله بدك تشتغل موتور. إيه؟ معك موتور توصل فيه الاغراض ولا برجع الحديث كنت فاتحة لانه كان مهم؟ رجع رجع الحديث، رجع رجع يا زلمة. إلي ما بتعرف شو فكرة؟ عندك مشروع. ايوه هذا الحديث. ليرته ب10. ايه. ممتاز. ايه. وقف. هل تمسخر يعني؟ ما عندك ثقة فيني؟ وقف. وقفت. ها شو؟ بتروح. ايه. بتعمل طقم متي. اي ليه؟ وبترجع بنحكي بالموضوع على الاصل. خيو غير هيك بتجي المشاريع. انت اصلي. فاعل فاعل شو بعرف.